بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله في هذا المجلس المتجدد من مجالس شرح متن الآج الرومية والتعليق على شرحها تحفة السنية بشرح المقدمة الآج الرومية للعلامة محمد محي الدين عبد الحميد. وهذا هو المجلس السادس من مجالس هذه اللقاءات التي أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها لقاءات مباركة. وكنا قد فرغنا في الدرس الماضي من الكلام على الممنوع من الصرف وعلامات الجزم، لأن التوقف عند الكتاب كان بالطريقة الآتية: كان أولا في المقدمات وفي أقسام الكلمة، ثم في ذكر علامات الكلمة، ما يتميز به الاسم، ما يتميز به الفعل، وما يتميز به الحرف. ثم بعد ذلك كان الكلام على المعرب والمبني. ثم بعد الكلام على الإعراب والبناء توقفنا في مجلسين ماضيين عند علامات الإعراب التي هي الرفع والنصب والخفض والجزم، وعرفنا العلامات الأصلية والعلامات النائبة عنها ومواضع كل من ذلك، وأخذت حقها بإذن الله في الحديث عنها. كان من آخر ما توقفنا عنده في المجلس الماضي الممنوع من الصرف، وقلنا إنه الاسم المتمكن غير الأمكن بسبب مشابهته للفعل في عدم قبول التنوين والجر بالكسر. فلما شابه الفعل من هذه الناحية حصل عنده نقص في الأمكنية في الإسمية. ثم أيضا توقفنا عند علامات الجزم، ولما كان الحديث يعني في علامات الجزم إنما يتعلق بالفعل المضارع، والممنوع من الصرف إنما شابه الفعل المضارع من هاتين الناحيتين المذكورتين، فكان الأولى أن ندخل في الفعل المضارع مباشرة على طريقة ابن مالك في الألفية وعلى طريقة كثير من النحاة. ولكن المصنف أيضا أعاد بعض الأبواب، وهي من تحصيل الحاصل كما يقال، إنما أراد بها التذكير، فسنتجاوزها إلى باب الأفعال وأنواع الأفعال، وحتى الحديث عن الأفعال كلها قد تقدم عن علامة الفعل التي يتميز بها عن الاسم، وأيضا عن كونه معربا أو مبنيا. فالماضي مبني بالاتفاق، والأمر مبني عند الجمهور، والمضارع معرب. فأيضا يهمنا الفعل المضارع، ويكون أيضا مناسبا للكلام عنه بعد الكلام على علامات الجزم التي هي تختص بالفعل. ولكن أيضا سنشير أيضا إلى الأفعال كلها بحسب ما ذكر المصنف هنا من نهج الروم، وما يسر الله سبحانه وتعالى من التعليق عليه سريعا. ونريد أن نصل إلى الفعل المضارع. إذا انتهينا من الفعل المضارع إن شاء الله، وخاصة من علامات النصب وعلامات الجزم، انتقلنا بعد ذلك إن شاء الله بدءا من اللقاء القادم إلى القسم الأخير الذي هو المرفوعات والمنصوبات والمجرورات، وستجد تحتها مباحث نتحدث عنها إن شاء الله فيما يستقبل من الأمر على ما ييسر الله سبحانه وتعالى من المجالس. نرجو الله سبحانه وتعالى أن ييسر لنا ختمها وأن يختم لنا ولكم بخير. تفضل يا شيخ، اقرأ باب الأفعال. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ووالديه. آمين.
باب الأفعال وأنواعها. قال: الأفعال ثلاثة: ماض ومضارع وأمر، نحو ضرب ويضرب وإضرب. نعم، وهذا تقدم الحديث عنه في المبني والمعرب، وأيضا في أقسام الكلمة. وتعرفنا على أن الاسم هو ما ما لم يقترن بزمن أو ما لا يقترن بزمن، في حين أن الفعل يقترن بزمن، يدل على حدث ويقترن بزمان، وكلاهما يدل على معنى في نفسه. الاسم ما دل على معنى في نفسه ولم يقترن بزمان، والفعل ما دل على معنى في نفسه واقترن بزمان. الحرف لا يدل على معنى في نفسه، إنما يدل على معنى في غيره. وعرفنا تعريف الماضي والمضارع والأمر، فلذا سنتجاوزها إلى قول المصنف: فالماضي مفتوح الآخر، يعني في الكلام على أحكام الفعل، لأنه هو الذي يهمنا. نعم. قال: فالماضي مفتوح الآخر أبدا، والأمر مجزوم أبدا، والمضارع ما كان في أوله إحدى الزوائد الأربع التي يجمعها قولك أنيت، وهو مرفوع أبدا حتى يدخل عليه ناصب أو جازم. حتى يدخل، نعم. فالماضي قال: الماضي مفتوح الآخر أبدا، وهذا يدل على أنه مبني. والأمر قال: مجزوم أبدا، وما دام قال مجزوم أبدا، ماذا يدل عليه هذا؟ يدل على أن المصنف يذهب مذهب من يرى أن الأمر ماذا؟ معرب، لأنه قال مجزوم. والجزم من خصائص الإعراب أو من خصائص البناء؟ من خصائص الإعراب، ويختص بالفعل المضارع، لكنه على مذهب الكوفيين في هذا، لأنهم يرون أن فعل الأمر مجزوم بلام مقدرة، وإذا قالوا مجزوم فالمعنى أنه ماذا؟ أنه معرب. ولكن الجمهور على أن الأمر أيضا مبني كالماضي، وإن اختلفت أحكام البناء فيه. ثم بين بعد ذلك المضارع، وهو ما كان في أوله إحدى الزوائد، بمعنى أن تكون زائدة وليست من أصل الكلمة، إحدى الزوائد الأربع المجموعة في قولك أنيت. ثم قال: وهو مرفوع أبدا. طيب، إذا قال وهو مرفوع أبدا حتى يدخل عليه ناصب أو جازم، فتفهم منه أنه ماذا؟ معرب. أحسنت، أنه معرب. لذلك ما نقول مثلا الماضي منصوب، لأنه مبني، نقول مبني على كذا، مبني على الفتح، على الأحوال التي سترد عليك بعد قليل. والأمر لا نقول مجزوم، لأنك لو قلت مجزوم فأنت تذهب مذهب من يراه معربا، ولكن تقول مبني على كذا، مبني على السكون أو مبني على الحذف، أو يعني كما سيأتي إن شاء الله. فنتنبه لهذه التعبيرات لأنها مهمة، ويعني تكشف عن مدى استيعاب القارئ للمقصود. قال الشارح: وأقول بعد أن بين المصنف أنواع الأفعال شرع في بيان أحكام كل نوع منها. فحكم الفعل الماضي البناء على الفتح، وهذا الفتح إما ظاهر وإما مقدر. نعم، قال: حكم الفعل الماضي البناء على الفتح، البناء على الفتح. في الحقيقة أن الخوض في هذه المسألة يعني هو من يعني التحقيق العلمي في المسألة، ولا يؤثر على الفعل، لا يؤثر عليه أبدا، أن لا نحتاج إلى أن نعرف أهو مرفوع أو منصوب أو مجزوم حتى نعرف يعني المعنى الأول الذي يشير إليه هذا التركيب، وهو مبني على كل حال. سأجمل لكم مجمل أقوال العلماء في الفعل الماضي، ما دام أن الكلام فيها من قبيل التحقيق العلمي، فلا مانع أن نجمل لكم هذه المسألة. العلماء لهم 3 اتجاهات في بناء الفعل الماضي.
فمنهم من يقول إنه مبني على الفتح مطلقا، سواء كان هذا الفتح ظاهرا أو مقدرا، وهذا هو الذي يذهب إليه الشارح هنا الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد كما ترون. فإذا تحرك آخر الفعل الماضي فإنه يتحرك لأجل ما اتصل به في آخره، ويكون البناء مقدرا تقديرا. مثلا كتبوا، تجد أن حركة الباء تجد أن حركتها الضم، فقال إنما هذا لأجل الواو، وإلا في الحقيقة أنها مبنية على الفتح المقدر. فعندهم أن الفعل الماضي مبني على الفتح المقدر أو الظاهر مطلقا. الآخرون أو الاتجاه الثاني قالوا إنه مبني على الفتح أبدا، أو مبني على الفتح إلا إذا اتصلت به واو الجماعة فيبنى على الضم فقط. الاتجاه الثالث الذين يقولون إن النظر إنما هو إلى حكم آخر الفعل الماضي، فإن كان فتحا بني على الفتح، وإن كان ضما بني على الضم، وهكذا. وهذا في الحقيقة يعني من أقل الأقوال وأضعفها، لأنك يعني هنالك السكون وهنالك الكسر وهنالك، فسيدخل يعني بنا في قضايا أخرى ليس مجال الحديث عنها في الفعل الماضي. فالقولان الأولان هما الأرجح، إما أن نقول إنه مبني على الفتح مطلقا سواء كان هذا الفتح ظاهرا أو كان مقدرا، وإما أن نقول مبني على الفتح مطلقا إلا إذا اتصلت به واو الجماعة فإنه يبنى على الضم، سواء كان يعني الفتح ظاهرا أو مقدرا أيضا. فلعلنا نستوعب ما قاله المصنف وسنتجاوزها سريعا بإذن الله. نعم. أما الفتح الظاهر ففي الصحيح الآخر الذي لم يتصل به واو الجماعة ولا ضمير رفع متحرك، وكذلك في كل ما كان آخره واوا أو ياء نحو أكرم وقدم وسافر ونحو سافرت زينب وحضرت سعاد، ونحو رضي وشقي، ونحو سروا وبذوا. نعم. وأما الفتح المقدر هذا الفتح الظاهر يقول في الصحيح الآخر الذي لم يتصل به شيء، يعني ما اتصل به واو الجماعة، لأنها حينئذ ستتحرك وتكون ضم، فليست ظاهرة وإنما هي مقدرة. وكذلك إذا اتصل به ضمير رفع متحرك مثل تاء الفاعل، لأنك إذا قلت كتبت تاء الفاعل فستكون حركة الباء السكون، فحين تكون مقدرة فلا يتصل به واو الجماعة ولا ضمير رفع متحرك وما سوى ذلك عنده فهو أنه يكون صحيح الآخر غير متصل به شيء، فيكون يعني مبنيا على الفتح الظاهر. وأيضا لا يضره لو اتصلت به تاء التأنيث، مثلا سافرت لأنها تاء التأنيث وليست تاء الفاعل، سافرت زينب، فتجد أن حركة الراء في سافر الفتح، قال لأنها ليست واو الجماعة وليست ضمير رفع متحرك. نعم. وأما الفتح المقدر فهو على 3 أنواع. نعم. لأنه إما أن يكون مقدرا للتعذر، وهذا في كل ما كان آخره آلفا أو ألفا نحو دعا وسعى، فكل منهما فعل مضارع مبني على فتح مقدر على الألف. كل منهما فعل ماض وليس مضارع، وكل منهما فعل ماض. إذا كان عندك خطأ في الكتاب عدلها. نعم. فكل منهما فعل ماض مبني على الفتح أو مبني على فتح مقدر على الألف منع من ظهوره التعذر. نعم. هذه الحالة الأولى التي يعني نوجه بها الفتح المقدر، إما أن يتعذر فنقول منع من ظهوره ماذا؟ التعذر، وهذا يكون بما كان آخره ألفا، سواء كانت هذه الألف ماذا؟ دعا وسعى قائمة، لا حتى القائمة هذه مقصورة، دعا هذه مقصورة. نحن قلنا لكم سابقا
إن الألف المقصورة إما أن تكون قائمة وإما أن تكون على شكل ياء. هذه هي الألف المقصورة. أما الألف الممدودة فهي التي يعقبها همزة على السطر مثل الصحراء، هذه تسمى ألف ممدودة. أما التي ليس معها همزة فهي ألف مقصورة، سواء يعني قلنا إنها أو كانت قائمة، سواء كانت قائمة أو على شكل ياء، هذه مقصورة، هذه مقصورة. فدعا بالألف القائمة وسعى بالألف التي على شكل ياء، كلاهما مقصور، كلاهما مقصور أو كلتاهما مقصورة. يعني يجب أن نصحح هذه المسألة. الألف في دعا ممدودة، والألف في سعى على شكل ياء، والأولى مقصورة والثانية مقصورة. الممدودة هي التي يعقبها همزة على السطر، هذا تكلمنا عنه في اللقاء الماضي في الممنوع من الصرف، فنتنبه لهذا. فيمتنع الفتح لماذا؟ للتعذر. نعم. وإما أن يكون الفتح مقدرا للمناسبة، وذلك في كل فعل ماض اتصل به واو الجماعة. نعم. فإذا اتصلت به واو الجماعة فإنه يمتنع لاشتغال المحل بحركة المناسبة، اشتغال المحل بحركة المناسبة، هذا في كل فعل ماض اتصلت به واو الجماعة. مثل ماذا؟ نحو كتبوا وسعدوا. نعم. فكل منهما فعل ماضي مبني على فتح مقدر على آخره منع من ظهوره اشتغال المحل بحركة المناسبة، وواو الجماعة مع كل منهما فاعل مبني على السكون في محل رفع. نعم، هذا هو الثاني، وهو أن يكون الفتح مقدرا لاشتغال المحل بحركة المناسبة. ثالثا، وإما أن يكون الفتح مقدرا لدفع كراهة توالي 4 متحركات، وذلك في كل فعل ماضي اتصل به ضمير رفع متحرك. نعم، هذه الحالة الثالثة التي يكون الفتح فيها مقدرا، وسبب التقدير وهو أن يكون الفتح مقدرا لدفع كراهة توالي 4 متحركات حتى لا تتتابع الحركات، فحينئذ يكون مقدرا لدفع هذه، لأنها مكروه تتابعها، كما يكره أيضا التقاء الساكنين، كذلك يكره تتابع الحركات المتحركة. فمتى يكون ذلك؟ يكون إذا اتصل به ضمير رفع متحرك، اتصل به ضمير رفع متحرك، مثل تاء الفاعل ونون النسوة على ما سيأتيك الآن. نعم. كتاء الفاعل ونون النسوة، نحو كتبت وكتبت وكتبت وكتبنا، وكتبت وكتبنا، وكتبت وكتبنا وكتبن. نعم. فكل واحد من هذه الأفعال فعل ماضي مبني على فتح مقدر على آخره منع من ظهوره اشتغال المحل بالسكون العارض لدفع كراهة توالي 4 متحركات فيما هو كالكلمة الواحدة. نعم. ضمير رفع متحرك قال كتاء الفاعل ونون النسوة. تاء الفاعل في مثلا في قولك كتبت، فكتب فعل ماض، والتاء ضمير متحرك وحركته نظم كما ترى في محل رفع فاعل، في محل رفع فاعل. وكذلك كتبت للمخاطب، وهي أيضا يقال فيها ما قيل بسابقتها أنها في محل رفع فاعل، أيا كان الفاعل أنت أو المخاطب. كتبت حركة الضم، وكتبت حركة الفتح. وكتبت المخاطبة. وكتبنا هذه يعني ناء الفاعلين، كتبنا. وكتبن هذا لجمع النساء. فحينئذ رأيت أن حركة الباء في كل هي السكون، لذلك أصحاب الاتجاه الثالث يقولون مبني على السكون. لماذا؟ قالوا لاتصاله بضمير رفع متحرك. وأصحاب الاتجاه الأول الذين يرونه على الفتح مطلقا يرون أنه مبني على الفتح المقدر، واشتغل المحل بماذا؟ بالسكون، سكون عارض على الباء. لماذا؟ لأنه اتصل به ضمير رفع متحرك.
فاشتغل المحل بالسكون، وإلا في الحقيقة أنه فتح مقدر. هذا رأيهم. قالوا لدفع توالي 4 متحركات فيما هو كالكلمة الواحدة، ومثل التاء ونا أو النون، وهذه تعرب فاعل. التاء تاء المتكلم، وتاء المخاطب، وناء المتكلمين، ونون النسوة تعرب ماذا؟ تعرب فاعل، في محل رفع فاعل. فاشتغل المحل الذي هو آخر الفعل الماضي بالسكون، والإعراب يكون بالفتح المقدر. لماذا؟ لأنه اشتغل بعارض حتى لا تتوالى المتحركات. هذا ما يتعلق بالفعل الماضي. القسم الثاني هو فعل الأمر، ونحن نريد أن نسير بعض الشيء حتى ندخل إلى الفعل المضارع. نعم. وحكم فعل الأمر البناء على ما يلزم به مضارعه، فإن كان مضارعه صحيح الآخر ويجزم بالسكون كان الأمر مبنيا على السكون، وهذا السكون إما ظاهر وإما مقدر. نعم. فالسكون الظاهر له موضعان. نعم. حكم فعل الأمر، هنالك قاعدة تريحنا كثيرا، وسأجملها لكم لننتقل إلى الفعل المضارع، وهي أن فعل الأمر يبنى على ما يجزم به مضارعه، أو على ما يجزم به لو كان مضارعا. وهذه قاعدة مريحة، وقد تقدم الحديث عن ذلك، لكن سنجملها الآن حتى ننتقل إلى الفعل المضارع، لأنه سيأخذ منا وقتا نحتاج أن ننتهي منه بإذن الله. أحدهما أن يكون صحيح الآخر ولم يتصل به شيء. حسبك قليلا. فالفعل الأمر وضعوا له هذه القاعدة، قالوا يبنى على ما يجزم به لو كان مضارعا. وأنت تعرف أن الجزم، لما تكلمنا في علامات الجزم قلنا إما أن يكون الجزم بالعلامة الأصلية التي هي ماذا؟ السكون، وإما أن يكون بما ينوب عنها. وما الذي ينوب عنها؟ ينوب عنها الحذف، ينوب عنها حذف حرف العلة في معتل الآخر، وينوب عنها حذف النون في الأفعال الخمسة. فهمنا هذه القاعدة؟ فكذلك نبني فعل الأمر على ما يجزم به لو كان مضارعا. وسأعطيك مثال وننتقل إلى الفعل المضارع. مثلا كل أو اكتب فعل أمر مبني على ماذا؟ مبني على السكون. طيب، نريد أن نؤكد هذه القاعدة، أحوله إلى مضارع وأدخل عليه علامة الجزم. لم يكتب، لأنه صحيح الآخر. لم يكتب، حولته مضارعا ورأيت أنه جزم بماذا؟ جزم بالسكون، فتقول فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه السكون. طيب، ماذا تقول في فعل الأمر؟ تقول فعل أمر، ما تقول مجزوم، لا تقول مجزوم، إنما تقول مبني على السكون. هذا صحيح الآخر. طيب، هذا ما كانت العلامة فيه ماذا؟ أصلية. ما كان يعرب بالنيابة، وقلنا إن النيابة هي الحذف، سواء قلنا إن حذف حرف العلة أو حذف النون. نأخذ الآن ما كان آخره حرف علة، مثلا أدعو. طيب، مبني على ماذا؟ طيب، نحوله مضارع يدعو، ثم أدخل عليه جازم. لم يدعو، فتقول يدعو فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف حرف العلة التي هي الواو. طيب، ما الذي يناسب العين الآن؟ الضمة. لماذا؟ لأنها تناسب الواو، يعني حركة العين تكون الضمة لأنها تناسب ماذا؟
الواو. طيب ارجع إلى ادعو، تقول فعل أمر مبني على ماذا؟ على حذف حرف العلة. أحسنت. طيب لو أخذنا اقضي، فاقضي ما أنت قاض، اقضي مبني على ماذا؟ حولها إلى مضارع يقضي وأدخل عليها لم يقضي، ستحذف حرف العلة التي هي الياء، وتكون حركة الضاد الكسرة. لماذا؟ لأنها تناسب الياء. فإذا يكون فعل الأمر اقضي مبني على ماذا؟ على حذف حرف العلة الذي هو ماذا؟ الياء. طيب مثلا لو أخذنا اسعى، حولها مضارع لم يسعى، فحذفت حرف العلة الذي هو الألف المقصورة التي على شكل ياء، وسيصبح حرف العين تصبح حركته ماذا؟ الفتح، لأنها تناسب ماذا؟ الألف. الواو تناسبها الضمة، والألف تناسبها الفتحة، والياء تناسبها الكسرة. طيب الآن عد إلى الفعل المضارع، عد إلى فعل الأمر، تقول فعل أمر مبني على حذف حرف العلة الذي هو ماذا؟ الألف. طيب وتكون حركة العين في فعل الأمر الفتحة نفسها، مثل ادعو تبقى حركة العين في فعل الأمر الضمة، وإن كنت قلت إنه مبني على حذف حرف العلة. وفي اقضي ستكون الكسرة وتقول مبني على حذف حرف العلة، وتنقل نفس الحركة التي ناسبتها هناك تنقلها معك في فعل الأمر. فالقاعدة أن فعل الأمر يبنى على ما يجزم. أنا كذا قلت يجزم يرفع ينصب، عرفنا أنه معرب، فتقول يبنى على ما يجزم به لو كان مضارعا. هذه قاعدة مريحة لك، وهذا في الحركات الظاهرة، وفي الحركات التي تبنى على حذف حرف العلة. طيب لو كان أردنا أن نبنيه على حذف النون مثلا، على حذف النون، إذا قلت طبعا نعرف أولا الأفعال الخمسة أنها كل فعل مضارع اتصلت به ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة. طيب نحتاجها الآن في صياغة القاعدة. إذا قلت الاثنين اكتبا، تحولها إلى مضارع يكتبان، أدخل عليها الجزم لم يكتبا، مجزوم بلم، وعلامة جزمه ماذا؟ حذف النون. ففعل الأمر اكتبا مبني على ماذا؟ مبني على حذف النون، طيب اكتبوا حولها مضارع يكتبون، أدخل عليها الجزم لم يكتبوا، مجزوم وعلامة جزمه حذف النون. عد إلى الأمر اكتبوا، تقول فعل أمر مبني على حذف النون. طيب اكتبي، لو حولتها إلى مضارع تكتبين لم تكتبي، فتكون يعني يكون فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف النون. عد إلى فعل الأمر اكتبي، فيكون فعل أمر مبني على حذف النون، اتصل بها المخاطبة، وقبلها اتصل بواو الجماعة، وقبله اتصل بألف الاثنين. فهمنا القاعدة؟ هذا كل ما يريد أن يوصله إليك أجملته لك، لعله واضح إن شاء الله. وإذا أشكل عليكم شيء فالتسجيل موجود، وأيضا تراجعون الشرح. نعم. الفعل المضارع الآن القسم الثالث من أقسام الفعل هو الفعل ماذا؟ الفعل المضارع، وهو الذي سنتوقف عنده يعني الليلة بإذن الله. نعم. والثاني أن تتصل به نون النسوة. والفعل المضارع علامته أن يكون في أوله حرف زائد من 4 أحرف يجمعها قولك أنيت، إذا وجدتها اقرأ، أو قولك نأيت، أو قولك أتين، أو قولك نأتي.
قال فالهمزة للمتكلم مذكر. نعم. فالهمزة للمتكلم مذكرا أو مؤنثا نحو افهم، نحو أفهموا. أفهموا، لأن نفهم فعل أمر، وفعل الأمر يكون في مثل هذه الحال بألف ماذا؟ بهمزة قطع وبهمزة وصل. بهمزة وصل لأنه من الثلاثي فهم. فما الفرق بين افهم بالألف يعني بهمزة الوصل وهمزة القطع؟ ما الفرق؟ الفرق هي نفس الصورة، اللهم الهمزة إحداهما كانت وصلا والثانية كانت قطعا. الوصل يكون فعل أمر، والقطع يكون ماذا؟ يكون فعل مضارع تتحدث به عن نفسك، أفهموا. ولهذا يتساهل كثير من الناس في ترك هذه الهمزات، وهي في الحقيقة أو الهمزات وهي في الحقيقة مؤثرة في المعنى. ما تدري أحيانا هل هو يأمر أو يتكلم عن نفسه، فتعود إلى السياق وتحاول أن تجمع الكلام حتى تفهم المراد. ولا مسألة سهلة يعني، وكل فعل مضارع تتحدث به عن نفسك تكون همزته قطع، يعني قاعدة واحدة، يعني ما يحتاج لها أي كلام. ما سوى ذلك هنالك تفصيل فيه، لكن إذا أشكل عليك فأدخل الواو أو الفاء وانظر، إن نطقت الهمزة فضعها قطعا، وإن لم تنطق ونطقت الحرف الذي بعد الهمزة فاعلم أنها وصل. مثل وافهم، لم تنطق الهمزة إنما قلت يعني الواو وبعدها الفاء، وافهم، فحينئذ تكون وصلا، حينئذ تكون ماذا؟ وصلا. فيعني نحتاج أن، لكن لو مثلا أبصر هو فعل أمر مثل افهم، لأنه من أبصر من الرباعي، فبدل قاعدة الثلاثي والرباعي أدخل ماذا؟ أدخل الواو والفاء، تقول فأبصر. نطقت الهمزة ولم تنطقها، ما دام نطقتها أثبتها. قطعت النفس، قطعت الكلام، فأبصر. وافهم تقول وافهم ولم تنطق، فهذا إذا أشكل عليك. أما الفعل المضارع فالذي تتحدث به عن نفسك فيكون بهمزة القطع مطلقا. الذي تحتاج أن تنظر فيه هو الماضي والأمر. فمثلا في الماضي عندك أخذ، وعندك مثلا استخرج. أدخل مثلا الواو وأخذ، نطقت الهمزة أثبتها. استخرج تقول وس، لم تنطق همزة القطع، لم تنطق الهمزة عفوا، ولم تقطع كلامك، فاجعلها وصلا، لأن هذه الوصل ماذا؟ تكتب ولا تنطق. هذه قاعدة يعني عجلة سريعة. فأما إذا أراد الشخص أن يعرف يعني أصلها وما إلى ذلك فهذه قواعد موجودة في الإملاء، وهذه تغطي يعني جزءا كبيرا منها بإذن الله، على الأقل يسلم للشخص وضعه وكتابته. طيب، قال فالهمزة للمتكلم مذكرا أو مؤنثا نحو أفهم، هذا فعل مضارع تتحدث به عن نفسك، سوف أفهم. نعم. والنون للمتكلم الذي يعظم نفسه أو للمتكلم الذي يكون معه غيره نحو نفهم، والياء للغائب. نعم. والنون للمتكلم الذي يعظم نفسه أو للمتكلم الذي يكون معه غيره، مثل نفهم، أحيانا تتحدث بها عن نفسك وأحيانا تتحدث بها عن الجماعة. في الحقيقة أن القول هنا بأن النون هي إلى تعظيم النفس فيه نظر، أنه ليس تعظيما للنفس على كل حال، ليس تعظيما للنفس على كل حال، بل أحيانا يكون لدفع الأنانية مثلا. فبدل ما أقول يعني أريد كذا تقول نريد كذا، أو تقول مثلا بدل ما تقول أعطيت تقول نعطي كذا، فهذه ليست للتعظيم على الإطلاق. حتى في بعض الأبحاث العلمية يقول أنت تعظم نفسك إذا قال نحن، أو قال يعني نعرف أو نعلم أو نبحث. في الحقيقة أنها ليست لتعظيم النفس على الإطلاق. هذه من المسائل المهمة، إنما على حسب السياق، قد تكون لتعظيم النفس وقد تكون لغرض من الأغراض من أهمها دفع الأنانية.
أو غرض يحكمه السياق. فمثل هذه لا تجعل قاعدة محكمة لا يخرج عنها، هذا مما ينبغي تصحيحه. فأما الجمع فهي واضحة، إذا تكلمت عن إذا كان معك غيرك قلت نعرف ونسمع ونقرأ ولا بأس، هذا واضح. هذا يدل على أنه فعل مضارع لأنه بدأ بالهمزة وبدأ بالنون الزائدة، فنفهم أصلها فهما، أدخلنا عليها الهمزة أفهم، وأدخلنا عليها النون نفهم. نعم. والياء للغائب نحو يقوم. والياء للغائب يقوم، هل هي زائدة ليست أصلية، أو هي زائدة ليست أصلية، لأن أصلها قام فليست الياء فيها، فأدخلتها يقوم فدل على أنه مضارع. نعم. والتاء للمخاطب أو الغائبة نحو أنت تفهم يا محمد واجبا، ونحو تفهم زينب واجبها. نعم. التاء للمخاطب أو للغائبة. للمخاطب المذكر أنت تفهم، وقلنا الأصل فهم، ليس فيها تاء وليس فيها نون وليس فيها همز، فكانت هذه ماذا؟ زائدة. وكذلك للغائبة زينب تفهم أو تفهم زينب واجبها، فدل على أن المضارع الذي يكون في أوله إحدى الزوائد الأربع المجموعة في نأتي أو أنيت يكون علامة له. طيب، هنا مسألة، قال فإن لم تكن هذه الحروف زائدة، فإن لم تكن هذه الحروف زائدة بل كانت من أصل الفعل نحو أكل ونقل وتفل وينع، أو كان الحرف زائدا لكنه ليس للدلالة على المعنى الذي ذكرناه نحو أكرم وتقدم، كان الفعل ماضيا لا مضارعا. يعني إن كانت هذه الحروف ليست زائدة فهذا دليل على أنها ماذا؟ على أنها من الفعل الماضي، مثل أكل ومثل نقل وينع إلى آخر ذلك. أو كان زائدا لكنه لا يدل على المعاني المذكورة سابقا في تعريف الفعل المضارع، مثل أكرم وتقدم، فيكون الفعل ماضيا لا مضارعا. إذا متى يكون الفعل مضارعا؟ إذا كان في أوله إحدى هذه الحركات الأربع وتكون زائدة عن أصل الكلمة كما رأيتم. الآن هذا ما يتعلق بعلامات الفعل المضارع. سيتكلم الآن عن حكم الفعل المضارع من جهة الإعراب والبناء، سيبين أنه معرب، وسيبين بعد ذلك أحوال هذا الإعراب. نعم. وحكم الفعل المضارع أنه معرب ما لم تتصل به نون التوكيد ثقيلة كانت أو خفيفة، أو نون النسوة، فإن اتصلت به نون التوكيد بني معها على الفتح نحو قوله تعالى ليسجنن وليكونن من الصاغرين. وإن اتصلت به نون النسوة بني معها على السكون نحو قوله تعالى والوالدات يرضعن أولادهن. نعم. تقدم أن الفعل المضارع ما سمي مضارعا إلا لأنه شابه الاسم في الإعراب، فالأصل أنه معرب ما لم يتصل بآخره إحدى النونين، نون التوكيد سواء كانت خفيفة أو ثقيلة، أو نون النسوة. فإن اتصلت به هاتان النونان أو إحدى هاتين النونين بني، التحق بالماضي والأمر، أصبح مبنيا. فمع نون التوكيد يبنى على الفتح، ومع نون النسوة يبنى على السكون، ما سوى ذلك فيكون معربا. الآن بدأنا نتخفف قليلا، نريد أن ندخل إلى إعراب الفعل المضارع، وهو الذي من أجله سيق هذا الحديث، لكن هذا التأصيل مهم. فهنا استشهد بقول الله سبحانه وتعالى على لسان امرأة العزيز، ولهذا في مثل هذا الموضع ليسجنن ولا يكون من الصاغرين، الأولى ألا نقول قال تعالى، إنما نقول في قول امرأة العزيز، أو نقول ما ذكره الله عز وجل عن امرأة العزيز أنها قالت، أو نقول في قوله تعالى على لسان امرأة العزيز. لكن الأولى أن يقال بما ذكره الله عن امرأة العزيز،
يعني هذا يجب أن يضطرد عندنا. حتى في مثلا بعضهم يقول في قول الله تعالى ربي اغفر لي ولوالدي، فيوهم. يعني العربي بطبعه يكون دقيقا وحساسا في المعاني، فينبغي أن نضع الأمور في ميزانها بما يكون لائقا بالله سبحانه وتعالى. ليسجنن ولا يكون من الصاغرين. لماذا استشهد بهذا الشاهد تحديدا؟ لأنه جمع نوعي نون التوكيد، فلا يسجنن نون توكيد ثقيلة، ولا يكون نون توكيد خفيفة، وفيها معنى بلاغي، وهو أنها لما كانت تملك أمر السجن أكدته بالثقيلة ليسجنن، ولما كانت لا تملك الصغار ليوسف، ولا أحد يملك الصغار لأحد مهما حاول، خففت ذلك، فكأنها تقول أعزم على أن يكون من الصاغرين لكني لا أؤكد هذا تأكيدا كليا. ليسجنن ولا يكون من الصاغرين. كنا في درس البلاغة في الأسبوع الماضي، فسأل أحدهم ومن الإخوة كانوا معنا عن يعني كيف نفهم هذا، يعني أنها أرادت ذلك وهي أعجمية. فنقول الله سبحانه وتعالى يعلم السر وأخفى، ونحن يعني نفهم القرآن الكريم باللسان العربي الذي نزل به، والله سبحانه وتعالى جعل هذه المعاني على نحو ما نفهم من لساننا، فكأنه ترجمة لما في نفسها قبل ما في لسانها، كأنه ترجمة لما في نفسها قبل ما في لسانها، لكن عن طريق اللسان يعني يتغلغل البيان إلى النفس فنعرف ما في النفس. طيب، وإن اتصلت به نون النسوة بني معها على السكون. والوالدات الآن تقول قال تعالى عادي، قال تعالى والوالدات يرضعن، تجد أن الفعل المضارع يرضعن اتصلت به نون النسوة فيبنى على ماذا؟ على السكون. يرضع، ولذلك حركة العين عندك السكون، وتجد أن حركة يسجن ويكونا تجد أنها الفتح، لأنه مع نون التوكيد يبنى على ماذا؟ على الفتح، ومع نون النسوة يبنى على السكون. وإن كان معربا. الآن سيتكلم لك عن إعراب الفعل المضارع في حال الرفع، في حال النصب، وفي حال الجزم. نعم. وإذا كان معربا فهو مرفوع ما لم يدخل عليه ناصب أو جازم، نحو يفهم محمد، فيفهم فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم، وعلامة رفع الضمة الظاهرة، ومحمد فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة. نعم، هذا هو الحكم الأول، وهو الرفع الذي هو الأصل في الفعل المضارع. وقال هنا وإن كان معربا فهو مرفوع ما لم يدخل عليه ناصب أو جازم. ابن مالك يقول ارفع مضارعا إذا يجرد من ناصب وجازم كتسعد، فجعل العلة ماذا؟ تجرده من الناصب والجازم. وهذا هو مذهب الكوفيين ومذهب يعني كثير من النحاة، في حين أن البصريين يرون أن الرافع له هو وقوعه موقع الاسم بعد أداة التحضيض، هل لا تقوم، هل لا تفعل، هل لا يأتي بعدها إلا فعل مضارع، لا يمكن أن يأتي اسم. وأيضا في أخبار كاد وأخواتها من المعلوم أن أخبار كاد أو خبر كاد وأخواتها لابد أن يكون جملة فعلية فعلها مضارع ولا ينوب الاسم، وما كادوا يفعلون لا يأتي اسم، تجد أن خبرها دائم جملة فعلية فعلها مضارع، فهو سد مسد الاسم هنا، لا يسد مسد الاسم إلا هو. وأيضا في الصلة جاء الذي يقوم، لا يمكن أن تضع اسما هنا بعد الذي، جاء الذي يقوم، فقالوا لما كان الاسم يحل محل أو الفعل يحل محل الاسم في هذه المواضع كان هذا هو الرافع له، هذا رأي البصريين. وفي الحقيقة أننا كما رددنا قول الكوفيين في أن فعل الأمر معرب لما قالوا مجزوم وأخذنا بقول غيرهم، فإن الآن نأخذ بقول الكوفيين ونرد قول غيرهم، لأن هذا هو يعني
الحقيقة أنك لو تتبعت هذا الكلام بعد أداة التحضيض وفي خبر كاد وأخواتها، وأيضا في جملة الصلة ونحو ذلك، سيرد واردات وأيضا ليس مقنعا. فالمقنع هو ما يعني ذهب إليه الكوفيون واختاره ابن مالك بقوله: ارفع مضارعا إذا يجرد من ناصب وجازم كتسعد. فأنت إذا أخذت بهذه القاعدة سعدت إن شاء الله. فإذا من رافع له؟ ترى تكلمنا سابقا عن العوامل، قلنا إنها 100 عامل، صنفناها إلى يعني أقسام، لعلكم يعني تراجعون هذا في الدروس السابقة، مهم هذا جدا. فلا بد من العامل. العامل هنا ماذا؟ وتجرده من ماذا؟ من الناصب والجازم. فما دام لم يدخل عليه ناصب ولا جازم فهو مرفوع، وهو الأصل فيه. فإذا دخل عليه ناصب كان منصوبا، وإذا دخل عليه جازم كان مجزوما. وهذه القاعدة تريحك كثيرا، هذه القاعدة تريحك كثيرا. فلهذا يعني اختاره الشارح هنا وهو الصحيح إن شاء الله. الآن قال: فإن دخل عليه ناصب، فإن دخل عليه ناصب نصبه نحو لن يخيب مجتهد. طيب، لن يخيب مجتهد، لن يخيب مجتهد. وأيضا ليس بالمفرد فقط، لو قلت المجتهدون لن يخيبوا، لن يخيبوا. طيب، أعرب الآن لن يخيب المجتهد أو لن يخيب مجتهد. فلن حرف نفي ونصب واستقبال، ويخيب فعل مضارع مجزوم بلن وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة، ومجتهد فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. نعم، الآن يخيب فعل مضارع منصوب بلن وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره لأنه صحيح الآخر ولم يتصل به شيء. والمجتهدون لن يخيبوا، المجتهدون مبتدأ مرفوع علامة رفعه الواو لأنه جمع مذكر سالم، ولن حرف نصب واستقبال، ويخيب فعل مضارع منصوب بماذا؟ بلن، وعلامة نصبه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة. كل فعل مضارع اتصلت به ألف الاثنين أو واو الجماعة ويا المخاطبة يكون من الأفعال الخمسة التي ترفع بثبات النون وتنصب وتجزم بحذف النون. طيب، هذا يعني مثال على هذا ومثال على ذاك. إذا كان صحيح الآخر يكون ب ولم يتصل به شيء كان بالفتحة الظاهرة. إن كان معتل الآخر يكون ب يعني في غالبه أنها لا تظهر عليه فتكون مقدرة، ونبين نوع التقدير، هل هو للتعذر أو اشتغال المحل بحركة المناسبة أو للثقل على نحو ما تقدم تفصيله. نعم. وإن دخل عليه جازم جزمه نحو لم يجزع إبراهيم، فلم حرف نفي وجزم وقلب، ويجزع فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه السكون، وإبراهيم فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. نعم. الآن لما بين حال الرفع والعامل فيه بين بعد ذلك الحالة الإعرابية الثانية للفعل المضارع وهي النصب، فحينئذ يكون منصوبا، ومثلنا بالأمثلة السابقة. الآن القسم الثالث الذي هو ماذا؟ أو الحالة الثالثة الجزم. فمثل بقوله لم يجزع إبراهيم، لم حرف نفي وجزم وقلب. ما معنى قلب؟ عرفنا الجزم وعرفنا النفي، لكن ما معنى قلب؟ يعني الأصل أن الفعل المضارع يدل على الاستقبال أو يدل على الحال، فإذا دخلت عليه لم فإنه ينفي ماذا؟ ينفي الماضي، فتقلب حال الفعل المضارع الدال على الحال والدال على الاستقبال إلى المضي. لم يجزع يعني في الماضي، لم يجزع في الماضي، لكن لن يجزع يكون ماذا؟ في الاستقبال، فلن تخلصه للاستقبال، ولم تقلب النفي عن الماضي، فيكون فعل المضارع منقلبا للماضي بسبب ماذا؟ بسبب لم. طيب، ومثل لك هنا بالأمثلة بمضارع صحيح الآخر يجزع، فقال علامته ماذا؟ السكون. طيب، لو كان مثلا معتل الآخر يجزم بلم وعلامة جزمه ماذا؟ تحذف حرف العلة، ونبينها يعني الحركة الملائمة له كما بيناها في القاعدة قبل قليل، هل يناسبه الضمة أو تناسبه الفتحة أو تناسبه الكسرة بناء على المحذوف، إذا كان واوا
ألفا أو كان ياء، فالواو يناسبها الضم، والألف يناسبها الفتح، والياء يناسبها الكسر. طيب لو أخذنا في الأمثلة الخمسة مثلا أو في الأفعال الخمسة مثالا، نفس المثال السابق قبل قليل مع التعديل، قلنا المجتهدون لن يخيبوا، الآن نقول المجتهدون لم يخيبوا نفسه، أحسنت، لم يخيبوا، فالمجتهدون تبقى على حالها. الإعراب الأول مبتدأ مرفوع علامة رفعه الواو لأنه جمع مذكر سالم، ولم حرف نفي وجزم وقلب، ويخيب فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة. ولا تنسى أن تجعل الجملة الفعلية في محل رفع ماذا؟ خبر، لأنك إذا قلت مبتدأ يلزمك أن تستخرج الخبر، وإذا قلت فعل يلزمك أن تستخرج الفاعل. يعني هذه قواعد ثابتة ومتلازمة. طيب لكن لأن الهدف فقط التمثيل وليس الإعراب. هذا ما يتعلق بأحكام الفعل المضارع، الأحكام العامة. وبين أن الأصل فيه ماذا؟ الرفع، فالرفع لا يحتاج إلى مزيد كلام، بما أنه بتجرده من الناصب والجازم يكون مرفوعا، فإنه يعني الأمر فيه واضح، الأمر فيه واضح. الذي نحتاج أن نتحدث عنه هو ماذا؟ هو فيما لو دخل عليه ناصب، وفيما لو دخل عليه جازم، وما أدوات النصب وما أدوات الجزم. هذا الذي نحتاج يعني التوقف عنده هذه الليلة حتى ينتهي الوقت بإذن الله سبحانه وتعالى، وإن شاء الله يعين الله جل وعلا على أن نختم هذين المقصدين. نعم. أمثلة لما تقدم من أنواع الأفعال في جملة لا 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 لا, لا يا شيخ، ادخل للدرس. لا ادخل للدرس. نواصب المضارع. قال: فالنواصب 10، وهي أن ولن وإذا وكي ولام كي ولام الجحود وحتى والجواب بالفاء والواو وأو. هذا مجمل أدوات النصب 10، سيأتي لها تقسيم لكن هذا بإجمال: أن ولن وإذا وكي ولام كي ولام الجحود وحتى والجواب بالفاء والواو وأو. جواب بمعنى يكون مسببا عما قبله، وسيأتيك إن شاء الله التفصيل بإذن الله سبحانه وتعالى. قال الشارح: وأقول الأدوات التي ينصب بعدها الفعل المضارع 10 أحرف، وهي على 3 أقسام. 10 أحرف، 10 أحرف يعني كلها ماذا؟ كلها حروف، لأن سيأتيك في الجزم أن منها حروف ومنها أسماء، وبعضها مختلف في حرفيته واسميته، لكن في النواصب كلها ماذا؟ كلها حروف. هذا من الأهمية بمكان أن نعرف أقسام الأدوات. أحيانا تكون كلها حروف مثل نواصب المضارع، وأحيانا يكون فيها أسماء وفيها حروف مثل جوازم المضارع، ومثل أدوات الاستفهام فيها حرفان فقط وهما هل والهمزة، والبقية أسماء: متى، كيف، أين، أن، إلى آخره، كلها أسماء، ولأنك تحتاج في إعرابها إلى أن تجعلها مبتدأ أو تجعلها والحرف لا محل له من الإعراب، ففهم هذه الأسس مهم جدا. فلذلك إذا أردت أن تجمل الكلام تقول أدوات، وإذا فصلت تقول حروف وأسماء، تقول حروف وأسماء أو أحرف وأسماء إذا كانت من 10 فأقل. نعم. وهي على 3 أقسام: قسم ينصب أو ينصب بنفسه. ينصب، قسم ينصب بنفسه، ينصب الفعل المضارع بنفسه مباشرة، وهي الأربعة الأولى التي سنبينها. نعم. وقسم ينصب بأن مضمرة بعده جوازا. نعم. وقسم ينصب بأن مضمرة بعده وجوبا. نعم. إذن الآن أدوات نصب المضارع أو أحرف نصب المضارع تنقسم إلى 3 أقسام: قسم ينصب بنفسه، وقسم ليس هو الناصب بنفسه وإنما بأن بعده، بأن بعده. وأن هذه قد يجوز إظهارها وإضمارها فيقال المضمرة جوازا، إلا أن تظهر أو يلزم أن تكون ظاهرة، وإما أن يكون إضمارها واجبا
وإما أن يكون إضمارها واجبا، بحيث ما نراها في الكلام لكنها مضمرة تدل عليها هذه العلامة. هذه العلامة تدل عليها في يعني 5 مواضع فقط، واضحة الأمور يسيرة، هي 5 مواضع. إذا جاءت اعرف أن الناصب ليس هي وإنما أن المضمرة وجوبا بعدها، سيأتيك إن شاء الله ذلك. وهنالك مواضع محددة يكون الناصب بعدها، يعني ليس هذه الأداة، وإنما الناصب هو أن المضمرة جوازا، يجوز أن تظهر ويجوز أن تضمر، فإن ظهرت فالأمر واضح، وإن أضمرت فنقول مضمرة جوازا لأنه يصح أن تظهر وقد يجب أن تظهر. وهنالك أدوات تنصب بنفسها مباشرة، وسيأتيك أنها الأربعة الأولى. فهمنا الطريقة الآن؟ نعم، الآن سيشرع في تفصيلها. أما القسم الأول وهو الذي ينصب الفعل المضارع بنفسه ف4 أحرف وهي أن ولن وإذن وكي. هذه تنصب بنفسها، أن ولن وإذن وكي. تقول منصوب بإذن، منصوب بكي، منصوب بلن، منصوب بأن، ما دام أنها في الكلام. لكن في الموضع الأخرى تقول منصوب بأن مضمرة بعد كذا، منصوب بأن مضمرة جوازا أو وجوبا، سيأتيك المواضع إن شاء الله. لكن هذه مباشرة تنصب بنفسها. نعم. أما أن فحرف مصدر ونصب واستقبال، ومثالها قوله تعالى أطمع أن يغفر لي، وقوله جل ذكره على لسان يعقوب وأخاف أن يأكله الذئب، وقوله تعالى على لسان يعقوب إني ليحزنني أن تذهبوا به، وقوله تعالى وأجمعوا أن يجعلوا. نعم، هذا الناصب الأول الذي ينصب بنفسه وهي أن. قال حرف مصدر يقصد بها أن المصدرية، يقصد بها أن المصدرية. وكيف نعرف أنها المصدرية؟ المصدرية هي التي يصح أو تعرف بصحة تأولها مع ما بعدها أو ما بعدها، هي التي تعرف بصحة تأولها وما بعدها في تأويل مصدر. والذي أطمع أن يغفر لي أي أطمع مغفرته لي، وأن تصوموا خير لكم أي صومكم خير لكم، أن تصوموا صومكم، وأن تعفوا عفوكم، هذا مصدر. فنعرف بهذا أن مصدرية وهي ناصبة بنفسها، ناصبة بنفسها. فنعرف أن المصدرية بهذا، لأن سيأتيك المخففة مثلا، أن المخففة علم أن سيكون. طيب سيكون هذا فعل مضارع، ويكون فعل مضارع، هل جاء منصوبا؟ جاء مرفوع، جاء مرفوعا. طيب وقبلها أن، هذه أن ليست المصدرية، لأن لا يمكن أن تسبقها مع ما بعدها في تأويل المصدر، إنما هي مخففة. طيب كيف تعرف أنها مخففة؟ لأنها جاءت بعد فعل دال على العلم، علم أن سيكون، علم أن سيكون، ما دامت بعد فعل دال على العلم فإنها ماذا؟ فإنها تكون مخففة وليست مصدرية، والفعل بعدها يبقى مرفوعا، يبقى مرفوعا كما رأيتم هنا. وغالبا يفصل بينها وبين الفعل بفاصل، مثل السين هنا التنفيس، علم أن سيكون. إذن نفرق بين أن المصدرية وأن المخففة. أن المصدرية تسبق ما بعدها في تأويل المصدر، وأما المخففة فتكون بعد فعل دال على العلم ولا تعمل، ويفصل بينها وبين الفعل بفاصل غالبا، إما بالسين أو يعني بالتنفيس أو بالنفي. طيب إذا كانت بعد فعل دال على الظن وليس دالا على العلم، إذا كان بعد فعل دال على الظن وليس دالا على العلم، الحقيقة أنهم يقولون يجوز أن تكون مصدرية فتعمل، ويجوز أن تكون مخففة فلا تعمل. واستشهدوا ببعض الشواهد مثل قول الله سبحانه وتعالى وحسبوا ألا تكون فتنة. طيب حسب هذه ليست علم، وإنما هي من
أفعال الظن، من أفعال الظن، وإذا تجدها مع ظن وأخواتها. فأن هنا يمكن أن تجعلها مصدرية لأنها بعد فعل دال على الظن فيكون الفعل منصوبا، ويمكن أن يعني نعمل الظن يعني كما نعمل العلم فتكون مخففة، ولهذا تجد فيها قراءة. حتى الذي لا يعرف القراءات سيعرف من هذا أن هنالك قراءة مباشرة، لأنه يعلم أن هذين وجهان. فلذا تجد مثلا في قراءة حمزة والكسائي وحسبوا ألا تكونوا. طيب كيف توجه قراءتهما؟ على أنهم جعلوها مخففة لأنها بعد ظن. طبعا هذا بشرط ألا يفصل بينها وبين الفعل فاصل. وحسبوا أن لا، هنا فصل أو لم يفصل؟ فصل. طيب لو لم يفصل بينها، مثل قول الله سبحانه وتعالى أحسب الناس أن يتركوا، هي بعد حسب وجاءت أن بعد ظن، فهنا يترجح أن تكون مصدرية لأنه ليس بينها وبين الفعل فاصل. حسب الناس أن يتركوا، ولهذا يترك ما إعرابها؟ فعل مضارع منصوب بأن المصدرية وعلامة نصبه حذف النون. طيب لماذا رجحت المصدرية؟ لأنه لم يفصل بين أن التي بعد الظن وبين الفعل فاصل. هذه من المسائل هذا بالإجماع تقريبا أنهم قرأوا أو قالوا هذا بالإجماع. طبعا بعضهم يهمل أن المصدرية كلها، حملا لها على أختها مع المصدرية، حملا لها على أختها مع المصدرية. والله عليم بما يفعلون أي بفعلهم، فقالوا هنا لم تعمل فمثلها أن المصدرية. ولهذا جاء عليها قول الشاعر أن تقرآن على أسماء ويحكما مني السلام وألا تشعر أحدا. أن تقرآن جاءت مرفوعة، لماذا؟ قالوا أن المصدرية مهملة عندهم، لكن الصواب أنها تعمل وأنها ناصبة بنفسها. هنالك أيضا أن التفسيرية وأن الزائدة، حتى لا نخلط بينها وبين المصدرية. أن التفسيرية التي تكون يعني بعد معنى القول دون حروفه، وأوحينا إليه، هذا في حكم القول، أن اصنع، فهذه ليست عاملة. والزائدة التي تكون بعد لما، مثل فلما أن جاء البشير، الزائدة تكون بعد لما. والتفسيرية تكون بعد معنى القول دون لفظه، هذه تسمى ماذا؟ تسمى أن التفسيرية وأن الزائدة. فأصبح عندك في الرسم 4 أنواع: أن المصدرية، وأن المخففة، وأن التفسيرية، وأن الزائدة. فكيف توجه هذه؟ إن كانت مصدرية بمعنى أنها يصح تأولها ما بعدها في تأويل مصدر، فإنها هي الناصبة التي تدخل معنا في نصب المضارع. وإن كانت بعد علم فإنها تكون أن المخففة، وحينئذ لا تعمل. علم أن سيكون، تجد أن الفعل المضارع ماذا؟ وغالبا يكون بينها وبين أن فاصل، مثل السين والنفي وغير ذلك. وقد تأتي بعد ماذا؟ أن المخففة قد تأتي، أو أن قد تأتي بعد الظن، فيجوز لك ماذا؟ يجوز الوجهان، إما أن تجعلها مصدرية لأنها بعد ظن وليس بعد علم، وإما أن تجعلها مخففة، فقالوا تبقى مخففة من الثقيلة لأن حسب في معنى ماذا؟ في معنى العلم، فقرأوا وحسبوا ألا تكونوا. طيب وعندك أن ماذا؟ عندك أن التفسيرية التي تكون بعد معنى القول دون حروفه، والزائدة التي تكون بعد ماذا؟ تكون بعد لما، فلما أن جاء البشير. اتضحت هذه المسألة. ما الذي يدخل معنا؟ أن المصدرية. طيب نقف عند الشواهد التي ذكرها. والذي أطمع أن يغفر فعل مضارع منصوب بأن المصدرية، وعلامة نصبه ماذا؟ علامة نصبه الفتحة، لأنه صحيح الآخر.
وهو في تأويل مصدر. وأخاف أن يأكله الذئب، أين الشاهد؟ يأكله، يأكل، ويقال في إعرابها ما قيل في يغفر. إني ليحزنني أن تذهبوا به. ولذلك ترى سورة يوسف وسورة الكهف ميدان للتطبيق على الفعل المضارع في النصب والجزم، ميدان. أنت تقرأ سورة الكهف تأمل هذا، وأنت تقرأ سورة يوسف تأمل هذا، ستجد يعني شواهد كثيرة جدا، سورة يوسف وسورة الكهف. طيب، إني ليحزنني أن تذهبوا به، ما الشاهد؟ تذهبوا فعل مضارع منصوب بماذا؟ بأن المصدر. يحزنني ذهابكم، ذهابكم مصدر. طيب، تذهبوا فعل مضارع منصوب بأن المصدرية وعلامة نصبه ماذا؟ حذف النون، أحسنت. طيب، وأجمعوا أن يجعلوه، الشاهد يجعلوه فعل مضارع منصوب بأن المصدرية وعلامة نصبه حذف النون، حذف النون. والمؤلف ينوع لك في الأمثلة حتى أيضا يحرك ذهنك. هذا الناصب الأول. نعم. ثاني، وأما لن فحرف نفي ونصب واستقبال، ومثاله قوله تعالى على لسان بني إسرائيل لن نؤمن لك، وقوله تعالى لن نبرح عليه عاكفين، وقوله تعالى لن تنالوا البر. نعم، هذا الناصب الثاني وهو لن. قال حرف نفي ونصب واستقبال، حرف نفي ونصب واستقبال، وهي لا تفيد التأبيد ولا تفيد التأكيد. هي لا تفيد التأبيد ولا تفيد التأكيد، خلافا للمعتزلة الذين يرون أنها للنفي المؤبد أو للنفي المؤكد أو المؤكد. والزمخشري ذكر هذا وإن لم يحدثه هو، وإنما تبنى القول هذا ونصره، وإلا فهو يعني معروف عن المعتزلة من قبل عند القاضي عبد الجبار وعند غيره، لكنه هو الذي ماذا؟ هو الذي انتصر له وطبقه. والهدف من ذلك ماذا؟ نفي الرؤية. لن تراني ليقول على التأبيد. الحقيقة أن هذا لا يسلم له. لماذا؟ لأمور كثيرة، أهمها أمران. الأمر الأول أن لن هذه اقترنت بالتأبيد في مواضع كثيرة، فكيف تفيد التأبيد بنفسها ثم يأتي معها أبدا؟ لن تخرجوا معي أبدا، لن تخرجوا معي أبدا. طيب، أبدا جاءت هنا، لو كانت لن تفيد بنفسها لما احتاجنا إلى، أو لما يعني يحتاج المعنى إلى أن يقرن بالتأبيد. والأمر الثاني أنها اقترنت أيضا ببعض الغايات التي تنتهي. لو كانت تفيد التأبيد ما انتهت إلى غاية. ولهذا من ذكاء المؤلف وحصافته أو الشارح الشيخ محمد محي الدين أنه استشهد لك بهذه الشواهد التي فيها انتهاء الغاية ولم يذكرها لك، إنما تركك أنت لتبحث عنها. فهنا في قوله جل وعلا يعني لن تنالوا البر، أكمل الآية حتى تنفقوا، فمعنى أنه ليس للتأبيد. وهنا أيضا في هذه الآية لن نؤمن لك، لن نؤمن لك، أكمل الآية حتى يرجع إلينا موسى، حتى يرجع إلينا موسى. طيب، وأيضا لن نبرح عليه عاكفين. نعم، لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة، لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. لن تنالوا البر حتى تنفقوا. فالشارح وضع لك هذه الأمثلة وهذه الشواهد بعناية ليقول لك إن لن، ولا جاءت لن في مواضع ليست مقترنة بما تنتهي إليه غاية معينة. فإن هذا كله للرد على المعتزلة في يعني رأيهم هذا. فالحقيقة أن هذا يعني لا يسلم للزمخشري ولا لغيره، وإن كان هو يعني صرح في الكشاف أنها للتأكيد، وأما للتأبيد فتقريبا لا توجد في الكشاف، لكنها موجودة في نسخة من نسخ الأنموذج في كتابه الأنموذج. ولهذا ابن هشام يقول لا تفيد التأكيد خلافا للزمخشري في كشافه،
ولا التأبيد خلافا له في أنموذجه، وهو على التحقيق في نسخة من نسخ الأنموذج وليس في كل نسخة، لكنه انتصر لها بالمعنى. ويورد شبهات مثل يعني قول الله سبحانه وتعالى لن يخلقوا ذبابا، قال هذا على التأبيد، لكن في الحقيقة أن هذا مردود، لأن هذا مستقر في الفطرة ومستقر بالأدلة الحسية ومستقر بالأدلة السمعية، ومنتقض رأيه بما تقدم وبغيره. من شاء أن يتوسع في ذلك فقد استقرأتها في كتاب خصائص التراكيب في آيات العقيدة، وأذكرها في تقرير المعنى في صفحات كثيرة يعني نوقشت هذه المسائل. لكن الشاهد أن نقول إن لن حرف نفي ونصب واستقبال نعم، وهي تنصب بنفسها كما تقدم. نعم. وأما إذن فحرف جواب وجزاء ونصب، ويشترط لنصب المضارع بها 3 شروط. الأول أن تكون إذن في صدر جملة الجواب. الثاني أن يكون المضارع الواقع بعدها دالا على الاستقبال. الثالث ألا يفصل بينها وبين المضارع فاصل غير القسم أو النداء أو لا النافية. نعم. الآن شرع الشارح رحمه الله في الناصب الثالث الذي هو ماذا؟ إذن، وقال حرف جواب وجزاء، لا بد أن تكون جوابا وجزاء مسببا عما قبله ونصب. قال ويشترط هنا شروط يشترط لنصب المضارع بها 3 شروط. يعني إذن على كل حال لا تنصب، وإنما تنصب بشروط. الشرط الأول أن تكون في صدر جملة الجواب، يعني أن تكون في صدر الجملة وليس في حشوها. إن كانت في حشو الجملة فإنها لا تعمل. الثاني أن يكون المضارع الواقع بعدها دالا على الاستقبال. فلو قال مثلا، لو قال شخص أنا أحب زيدا أو أحب زيدا، فقال له إذن تصدق، هل تصدق هنا دالة على الاستقبال أو ليست دالة على الاستقبال؟ هو الفعل المضارع إما يدل على الحال وإما يدل على الاستقبال. فيقول أنا أحب زيدا، فإذا قلت تصدق هل يعني أنك ستصدق في المستقبل أو أنك صادق الآن؟ فإذن هل هو للمستقبل أو للحال؟ للحال. فإذا قلت إذن هل تقول إذن تصدق أو إذن تصدق؟ إذن تصدق. لماذا؟ لأن الفعل ليس دالا على الاستقبال، وإنما دال على الحال، أي أنت صادق. الشرط الثالث ألا يفصل بينها وبين المضارع فاصل، واستثنى أشياء يفصل بها، استثنى القسم والنداء ولا النافية. فلو فصل بينهما مثلا باسم، فقال مثلا قال قائل إذن زيدا أكرمه، هل يقول أكرمه أو أكرمه؟ إذن زيدا مفعول به مقدم، هل يقول أكرمه أو يقول أكرمه؟ لماذا لم ينصب الفعل المضارع هنا مع أن إذن موجودة في الكلام؟ لأنه فصل بين إذن وبين الفعل ماذا؟ فاصل ليس من الأشياء المستثناة، فصل بينها اسم وهو زيد، فتقول إذن زيدا أكرمه، إلا أن يكون الفاصل ما تقدم، خاصة القسم فإنه يصح، مثل قول حسان بن ثابت إذن والله نرميهم بحرب تشيب الطفل من قبل المشيب. إذن والله نرميهم، نرميا، هل نصب الفعل المضارع ولا ينصبه؟ نصبه مع أن فيه فاصل، لكن الفاصل هذا لا يؤثر. لماذا؟ لأنه قسم. أما في الحقيقة قوله هنا غير يعني النداء ولا النافية، وأيضا بعضهم يقول الدعاء، الحقيقة أن هذه لا دليل عليها، والأرجح أنه لا يعني تعمل إذا فصل بينها وبين الفعل فاصل إلا إذا كان قسما، هذا هو الأرجح، وهو الذي يعني عليه ابن مالك. وما أدري يعني الشارح كيف
يعني جنح إلى هذا الرأي مع أنه مرجوح، لكن هو مجتهد. هذا هو الشرط الثالث. إذن كم شروط العمل إذن؟ أولا أن تكون في صدر الجواب فإن كانت حشوا لم تعمل. ثانيا أن يكون الفعل هذا للاستقبال، مخلصا للاستقبال، فإن كان للحال فلا تعمل إذن. الثالث ألا يفصل بين إذن والفعل فاصل غير القسم، فإذا فصلت بغير القسم فإن إذن لا، يعني فصل بينها وبين الفعل بفاصل فإنها لا تعمل. طيب الآن سيعطيك مثال مستوفي للشروط، أنا أخرته لي لأن الشارح سيأتي به. نعم. ومثال المستوفية للشروط أن يقول لك أحد إخوانك سأجتهد في دروسي، فتقول له إذن تنجح. نعم، مثال المستوفية للشروط أن يقول لك أحد إخوانك سأجتهد في دروسي، فتقول ماذا؟ إذن تنجح. طبق الشروط. هل وقعت إذن في صدر الجواب؟ نعم، هي جواب، ووقعت إذن في صدر الجواب وليس في حشوه كما في قول كثير عزة قبل قليل. فهذا الشرط الأول تحقق. طيب هل الفعل المضارع هنا دال على الاستقبال أو دال على الحال؟ الاستقبال، يعني تنجح في ماذا؟ في المستقبل، ما دمت ستجتهد فإنك ستنجح في المستقبل. طيب الشرط الثالث هل فصل بين إذن والفعل فاصل؟ لم يفصل، فإذا ماذا تقول؟ إذن تنجح أو إذن تنجح؟ إذن تنجح، وقس على ذلك في سائر الأمثلة. طيب لو قالوا لك مثلا سيأتيك زيد، فتقول إذن هل تقول أكرمه أو أكرمه؟ لماذا؟ قبل الاستقبال، وقعت في الجواب أو وقعت في صدر الجواب، هو جواب لابد أن يكون جوابا، يعني مسببا عما قبله، فوقعت في صدر الجواب. ثانيا الفعل للاستقبال. ثالثا لم يفصل. طيب لو قلت إذن والله هل تقول أكرمه أو أكرمه؟ أكرمه. لماذا؟ لأن الفصل بالقسم لا يضر، والقسم يعني يحتاج إليه في الكلام دائما، فلم يؤثر في الكلام. وكثير من يعني المواضع قال لك ما لم يكن قسما. سبحان الله، في هذا القسم سر. طيب الآن سيعطيك أمثلة اختلت فيها الشروط، أو عفوا يعني في الفصل، سيعطيك أمثلة في الفصل على مذهبه في أنه يفصل القسم أو النداء أو لا النافية. نعم. ومثال المفصولة بالقسم أن تقول إذن والله تنجح. إذن والله تنجح، نقرأها مضبوطة هكذا، إذن والله تنجح. نعم. ومثال المفصولة بالنداء أن تقول إذن يا محمد تنجح. الآن الفاصل نداء عند من فريق من أهل العلم، والشارح يعني تبعهم في هذا، أن يعني الفصل بالنداء لا يضر، هذا قول فريق من أهل العلم، الفصل بالنداء لا يضر. فهنا لو قال شخص إذن يا محمد تنجح، إذن يا محمد تنجح، فحينئذ تخرجه على هذين القولين لا بأس، يعني لا تنكر عليه، وإن كان الصواب أنه لا يسوغ إلى الفصل بالقسم. نعم. ومثال المفصولة بلا النافية أن تقول إذن لا يخيب سعيك. إذن لا يخيب سعيك. أو تقول إذن والله لا يذهب عملك ضياعا. والشاهد أنه فصل بين إذن ويخيب، والفصل بالنفي يعني يأتي بعد القسم، يعني قد يتسامح فيه أكثر من النداء، وعلى كل لا يلحن من رفع بعد الفصل لا النافية أو بعد النداء لا يلحن، لكن إذا أردت الترجيح فالأقرب والله أعلم أنه الفصل يكون بالقسم وحده. هذا ما يتعلق بإذن، وهي ناصبة بنفسها. الناصب الثالث إذن بهذه الشروط الثلاثة: الأول أن تقع في صدر الجواب،
الثاني أن يكون الفعل معها للاستقبال. الثالث ألا يفصل بينها فاصل إلا القسم أو النداء والنفي عند من يرى ذلك. وبعضهم أيضا يجعل الدعاء. طيب، الناصب الرابع الذي ينصب بنفسه وهو الذي سنتوقف عنده إن شاء الله كي. نعم. وأما كي فحرف مصدر ونصب، ويشترط في النصب بها أن تتقدمها لام التعليل لفظا، نحو قوله تعالى لكي لا تأسوا، أو تتقدمها هذه اللام تقديرا، نحو قوله تعالى كي لا يكون دولة. فإذا لم تتقدمها اللام لفظا ولا تقديرا كان النصب بأن مضمرة، وكانت كي نفسها حرف تعليل. نعم، هذا آخر النواصب التي تنصب بنفسها: المصدرية ولن وإذن وكي. كي هنا قال حرف مصدر، بمعنى أن المقصود هنا كي المصدرية، لأن كي نوعان: كي المصدرية وكي التعليلية. وما الفرق بينهما؟ كي المصدرية تعرف بدخول اللام عليها، لكي لا هذه مصدرية تنصب بنفسها. وأما كي التعليلية فهي التي تدخل عليها اللام فتؤكد تعليلها أو تؤكد تعليليتها. ففرق بين كي المصدرية التي تعرف بدخول اللام عليها وكي التعليلية التي تدخل هي على اللام. ولهذا قال فإن لم تتقدمها اللام لفظا ولا تقديرا كان النصب بأن مضمرة. وكانت كي نفسها حرف تعليل، بمعنى أنها ليست الناصبة بنفسها. كي التعليلية التي تدخل على اللام ليست هي الناصبة بنفسها، إنما هي من مواضع ماذا؟ النصب بأن المضمرة التي ستأتيك بإذن الله. أما بالنسبة إلى كي المصدرية التي تدخل عليها اللام كما في قوله سبحانه وتعالى لكي لا تأسوا، فهذه هي التي تنصب بنفسها. ومثل بهذه الأمثلة: لكي لا تأسوا، هذا إذا كانت يعني اللام هذه دخلت عليها ماذا؟ وهي لام التعليل. إذا دخلت عليها لام التعليل لفظا لكي لا تأسوا. طيب، أو تتقدم هذه اللام تقديرا كما في قوله سبحانه وتعالى كي لا يكون دولة. فكي هنا مصدرية ناصبة بنفسها. فنقول في تأسوا فعل مضارع منصوب بماذا؟ بكي المصدرية التي دخل عليها اللام. بكي المصدرية أنت لا تخلط بين اللام ولا. لكي لا الذي الداخل الأول اللام، والذي بعد كي لا تخلط بين اللام ولا. نتكلم عن اللام، لا نتكلم عنها. طيب، لكي لا تأسوا فعل مضارع ماذا؟ منصوب بماذا؟ بكي، منصوب بكي، وعلامة نصبه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة. طيب، كي لا يكون دولة، ما إعراب يكون؟ فعل مضارع منصوب بماذا؟ بكي، لأنها لو لم تكن كي مصدرية ما قلنا نصبتها كي. لو كانت تعليلية قلنا منصوب بأن المضمرة. عرفت هذا؟ ستحتاجها إن شاء الله في اللقاء المقبل. طيب، أين اللام هنا؟ مقدرة في كي لا تكون، مقدرة، وفي لكي لا ظاهرة أو ملفوظة. طيب، يكون نقول فعل مضارع منصوب بكي وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. طيب، إذا لم تتقدمها اللام لا لفظا ولا تقديرا فهذه ليست كي المصدرية التي معنا، وإنما تنصب بماذا؟ تنصب بأن المضمرة بعدها، وخاصة إذا دخلت هي على ماذا؟ إذا دخلت هي على اللام، يعني مثل قول أحدهم فأوقدت نارا
كي ليبصر ضوءها وأخرجت كلبي وهو في البيت داخله. فأوقدت ناري كي ليبصر. طيب أعرب يبصر، ليبصر ضوءها، أعرب يبصر فعل مضارع منصوب. أنت الآن كي جاءت، اللام جاءت بعد كي، جاءت بعد كي، فكي هنا هل هي مصدرية أو تعليلية؟ أو تعليلية. فالناصب يبصر ما هو أن المضمرة بعدها، ويكون علامة النصب ماذا؟ الفتحة. كي ليبصر هذه لم ترد في القرآن، لها شاهد في الشعر. طيب هذا هو القسم الأول، وهو النواصب التي تنصب بماذا؟ بنفسها، وهي 4. أن المصدرية، وفرقنا بين المخففة من الثقيلة التي تكون بعد فعل دال على العلم. فأما إذا كانت بين فعل دال على الظن فهناك من يجعلها مصدرية ويقول لأن هذا ظن وليس علم فينصب بعدها، وحسبوا ألا تكون فتنة. وهناك من يحمل الظن على العلم فيقول هي أيضا مخففة لأن الظن في معنى العلم، وقرئت عليها وحسبوا ألا تكونوا، حسبوا ألا تكونوا، أو وحسبوا ألا تكونوا. وهنالك أن التفسيرية وأن الزائدة. أن التفسيرية التي تكون بعد معنى القول دون حروفه، والزائدة التي تكون بعد لما، هذه زائدة لا تعمل. ومثلنا لها بالأمثلة التي تقدمت معنا، مثلا في التفسيرية وأوحينا إليه أن يصنع في معنى القول، والزائدة التي تأتي بعد لما فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. طيب الثاني لن، وقلنا إنها حرف نفي ونصب واستقبال. وهل تدل على التأبيد والتأكيد؟ الجواب لا، للأدلة التي رأيت والتي تقدمت. وها إنما يعني الوقوف عند هذه المسألة لأجل رد مذهب المعتزلة في نفي الرؤية، هم ينفونها في الدنيا وفي الآخرة، وأهل السنة يثبتونها في الآخرة، لذلك قال لموسى عليه السلام لن تراني، يعني في الدنيا، لكن في الآخرة سيراه إن شاء الله، سنراه ويراه المؤمنون بإذن الله سبحانه وتعالى. والرؤيا أنواع، منها رؤية النعيم التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهلها، فهذا لا يسلم له، والأدلة كثيرة. أما إذن فهي الناصب الثالث، ولا تنصب مطلقا، وإنما تنصب بشروط 3: أن تتصدر الجواب، لأنها حرف جواب أصلا، حرف جواب وجزاء مسبب عما، أو مسبب عما قبله. أن تكون في صدر جملة الجواب، وأن يكون الفعل معها للاستقبال، وألا يفصل بينها فاصل إلا القسم، وأيضا النداء ولا النافية عند من يقول بذلك، والدعاء كذلك. الناصب الرابع الذي ينصب بنفسه كي المصدرية التي تدخل عليها اللام لفظا كما في لكي لا تأسوا، أو تقديرا كما في كي لا تكون دولة. أما التعليلية فهي التي تدخل على اللام، مثلنا بقول القائل فأوقدت ناري كي ليبصر ضوءها وأخرجت كلبي وهو في البيت داخله. وهذا يعني الناصب هنا أن المضمرة وليس كي، فهي تعليلية ولم تنصب بماذا؟ ولم تنصب بنفسها. تبقى القسم الثاني وهو نصب المضارع بواسطة أن مضمرة بعده جوازا، والقسم الثالث أن تضمر بعده ماذا؟ وجوبا. وإن شاء الله نأخذ معها جوازم المضارع في اللقاء المقبل بإذن الله سبحانه وتعالى. أرجو الله أن نكون قد قدمنا في هذا اللقاء ما ينفع الجميع، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم للصواب، وأن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا جميعا علما وعملا وهدى وتقى، وأن يجزيكم خيرا على حضوركم.
جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بالدعوة نحيا.